الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب في العربية تويوتا كرولا دي لسه في الضمان. هنركب الكاميرا دي تمام. هنركبها هنا بس نحاول ما نبهدلش العربية عشان خاطر دي لسه في الضمان. وهنركب معاها شاشة تعرض كاميرا بس عشان خاطر الضمان برضو. لما يجي يروح الضمان مش هينفع نركب شاشات ولا اي حاجة. هنركب دول ونرجع تاني نركب الكاميرا اول، بعد كده نركب الشاشة، نركبها الكاميرا ونرجع تاني مع بعضينا. كده احنا ركبنا الكاميرا اهي وقفلنا المسطرة دي زي ما كانت. العربية دي تويوتا 2020. ونروح مركبين دي كده اهو. نوصلها تبقى قدام العلامة، تنزل كده قدام السنتر بتاعك العلامة دي، تنزل في النص وتروح ظابطها كده اهو. تركب تبقى تمام. يا جماعة ده الشغل. الكاميرا هي ركبت في العربية تمام. ادي تقفيز. بص السكة ماشية منين، ضفيرة اهي. ده الشغل الصح ماشي مع سلك الشنطة اللي هو ده. نركب بقى. ركبنا الفبراية. ما انا بحضر لك، خلي بالك والله. لا بفوت والله. كده ركبت اهي تمام. نكمل بقى تركيب. هنركب الفبراية دي. نركب الفبراية كده كل حاجة زي ما كانت. فاصل ونواصل. طلع من هنا من الجنب مش من تحت، مش من الدواسة في الأرض، لا يطلع من القايم هنا اهو. يمشي جوه هنا كده، يمشي هنا الحتة دي كده على طول لغاية ما يروح على الشمسية اللي قدام دي. نكمل ونرجع تاني. نركب قدام الشاشة اهي. هي مراية اساسا، شكلها مراية رسمي اهي، مراية رسمي. في النص هنا كده مربع هيبقى هو الكاميرا. نبتدي نركب. يلا سهل. شغل الكاميرا كده شغل. واللحظة الأخيرة اللي بحبها دايما تويوتا 2020. شاشة للكاميرا بس اهي، كأنها جاية فيها بالظبط ومفيش حاجة معدية خالص. مبروك على صاحبها. كان معكم حمادة دي جي.